قاد جادر بنفسه أسطولا كبيرا ليقضي على هزيم الرعد، ودارت بين القوتين معركة عنيفة استطاع فيها هزيم الرعد أن يجبر جادر على الانسحاب من ميدان القتال. بعد وقت قصير سيصل العدو إلى سايو. ألديك خطة لإيقافهم؟ سيدي، لقد حشدت كل قوات جوجو فوق سايو حتى تدافع عنها وتحميها. القوة الكبيرة لا تكفي، المهم هو القائد. لو أن روجينا كانت معي في وقت كهذا. أخي، جايان، جايان، سامحني، لقد كنت مخطئا. لا يا أخي، أنا لا ألومك. كنا ضحية خطة هزيم وشاهين، لكنني سأنتقم. افعل ذلك يا جايان. أخيرا وصلنا إلى سايو. اقتربت نهايتك يا جادر. استعدوا للقتال. ما هذا؟ ما بك؟ ما الأمر؟ ماذا هناك؟ هناك سفينة غامضة. لا أرى شيئا. أواثق؟ نعم، لكنها اختفت فجأة. جايان، هل يمكنك أن تسحق قوات هزيم الرعد؟ اطمئن، لازلنا نملك قوة حربية أكبر من قوتهم بكثير. حسنا، اتصلت بروجو حاكم رين الذي يحاصر ناكيرو. إذا هاجم روجو هزيم الرعد من الخلف فإن مهمتنا سهلة. أريد أن أقضي على هزيم الرعد وشاهين بأسرع وقت. سيدي، طلبت إلى روجو أن يهاجم ناكيرو. هذا سيربك هزيم ويضطره للانسحاب. سيدي، رسالة من روجو حاكم رين. هيا اقرأها لنا بسرعة. عقدت هدنة مع ناكيرو لإيقاف القتال لمدة 60 يوما، والهدنة ستنتهي بعد نصف يوم. ألا يمكنه تجاوز نصف اليوم هذا؟ للأسف لا يمكن. ماذا تنتظر؟ تابع القراءة. حاضر سيدي، أنا آسف، لن أساعدكم. روجو. ماذا؟ هل يرفض؟ يا له من رجل جبان. سيدي الإمبراطور، لا تقلق، سننشر شائعة تؤدي الغرض نفسه. نعم، لقد فهمت. حسنا، أنت انشر شائعة تفيد أن روجو سيأتي لمساعدتنا ضد هزيم. حاضر. هل سننتظر هنا حتى يهاجمنا؟ لا، سأقود أسطولا وأشن عليه هجوما. ماذا؟ ستقود الأسطول بنفسك؟ معركتي معه أصبحت معركة شخصية، لذا يجب أن أقودها بنفسي. عن إذنك. سيدي القائد، أسطول روجو يتجه إلى هنا. ماذا؟ روجو؟ نعم. لا يمكن لروجو أن يفعل هذا، فالمهلة لم تنتهي بعد. من أين حصلت على هذه المعلومة؟ من نشرة إذاعية ضمن أسطول جادر. كما توقعت. هذه محض معلومات كاذبة. سيدي، هذه تشبه خطط جايان. نعم، لقد عاد إذن، وهو يريد بهذه الشائعة أن يربك صفوفنا ويرفع معنويات جنوده. سيدي، خرج الآن أسطول العدو من مدينة سايو، وأخيرا جاءوا. إذا كان جايان يقوده علينا أن لا نستخف به. صحيح. سيد جايان، يبدو أن العدو لم يخدع بالشائعة التي أطلقناها،
فقواته تواصل التقدم إلى سايو. إذن لتستعد القوات كلها للقتال. حاضر، استعدوا للقتال. ما هي خطة المعركة يا سيدي؟ قوتنا الحربية أكبر من قوتهم ب3 مرات، لذا تشكلوا على هيئة مربع وحطموهم بجولة واحدة. حاضر. اجعلوا السفن القوية في المقدمة. سيبدأ جايا بهجوم أمامي خلال سفنه الحربية التي في المقدمة. إنه يريد بهذا أن يستغل تفوقهم العددي ويقضي علينا بجولة واحدة. نعم. الموقف صعب والمواجهة المباشرة تعني الخسارة. إذن ماذا سنفعل؟ صحيح، سأقسم الأسطول 3 أقسام. ماذا تقول؟ هذا سيضعف قوتنا فيسحقوننا بسهولة. كن صبورا يا رماح، فلدي هدف من تجزيء الأسطول. هل فهمت هدفي يا لينكسو؟ أجل، تقصد عملية إحاطة. كيف هذا؟ هذا النوع من التشكيل الحربي يركز قوة العدو الأساسية في المقدمة، أما الجوانب والمؤخرة فقوتهم ضعيفة، لذلك سنحاول جذب مقدمة جيش العدو بالانسحاب أمامها. يجب أن نناورهم خارج مدى أسلحتهم. في هذه الأثناء تقوم مدمراتنا بالقضاء على مدمراتهم الجانبية، وبعد أن ننجح في ذلك يقوم كوين وكاوبو بالتفاف سريع عليهم، ثم تبدأ مدمراتنا الكبيرة بضرب سفنهم من الخلف. ما رأيكم؟ لقد فهمت. عملية مشوقة. حسنا، سننفذ الخطة. استعدوا جميعا، ابدأوا بالتحرك. اسطول العدو بدأ يتحرك. هاجموه ودمروه. نار! المسافة بيننا وبين العدو 47,000. اجعلها 50، وبذلك لن يستطيعوا إصابتنا. حسنا، ابدأوا الانسحاب ببطء. حسنا، ابدأوا الانسحاب. ابدأوا الانسحاب. مدمراتنا أخذت مواقعها يا سيدي. اطلب إليهم أن يبدأوا بتنفيذ العملية. حاضر. بدأت قوتهم الرئيسية بالانسحاب يا سيدي. الحقوا بهم ودمروهم. مدمراتهم تتجه نحو سفننا الجانبية يا سيدي. ماذا؟ نجحنا في تدمير قواتهم الجانبية. جيد، لقد جاء دور كوين وكاوبو. اطلب إليهما التحرك. حسنا، هيا ابدأ الهجوم. حاضر. حاضر. نار! اطلقوا باتجاههم. سيدي، قواتهم تهاجمنا من الجانبين. مدمراتهم أصبحت خلف قواتنا وعددها كبير جدا. ماذا؟ يطلقون علينا من كل الجهات. انهارت قوات العدو بسرعة. نعم، والآن انطلقوا بأقصى سرعة. الهدف سفينة جايان. نار! سيدي، الصاعقة تندفع نحونا. لن أسمح لهم بالوصول إلى سايو وقتل أخي. انطلق باتجاههم. ولكن لا تخف، سترى قوة هذه السفينة. إنها تفوق الصاعقة في المعارك القريبة. حسنا. لا تتوقفوا عن الإطلاق. محرك خلفي، لا يمكن أن نحافظ على توازن السفينة. ماذا؟ انظروا. السفينة تهوي نحو مدينة سايو. أعد تشغيل المحرك الاحتياطي. لا فائدة يا سيدي، لقد انتهينا.
القوة كلها سيهبط فريق الإنزال ويهاجم القصر الإمبراطوري ليقضي على الأعداء. سنخاطر بكل شيء في هذه المعركة. قاتلوا بشجاعة. هزيم، أتريد الانضمام إليهم؟ لا يجوز يا شاهين، فأنا القائد العام. معك حق، أحسنت. سأبقى هنا وأنتظر أخبارهم. أسرعوا في الهبوط. لا يمكن، قذائفهم كثيفة. كان هبوطا صعبا. والآن حان وقت الهجوم على القصر. أنا مشتاق إلى ذلك. هيا أيها الرجال لنقاتل بكل قوتنا. الهدف هو القصر. تقدموا. قوة الإنزال تحاول مهاجمة القصر. مصيبة. ماذا حل بجايان؟ حاول الاتصال به. سيدي، الحقيقة ماذا تخفي؟ أخبرني بسرعة. لم تعد تأتينا أي إشارة من سفينته. أظن أنها قد دمرت. ماذا؟ دمرت؟ مات جايان؟ مات أخي الثاني؟ سأنتقم. حسنا، أحضروا لي درعي حالا. لنقتحم القصر أيها الرجال. علينا أن ندمر المدافع لندخل. ألم يصل تقرير فرقة الإنزال بعد؟ لا يا سيدي. ما الذي يفعلونه حتى الآن؟ ليس من مصلحتنا أن تطول هذه المعركة. أصبح وجودك هناك ضروريا. هيا يا سيدي. وهو كذلك. رماح، هيئ فرقة الإنزال الثانية. هيا. حاضر. البقاء هنا لن يفيدنا شيئا. إن خرجنا سيقتلوننا بسهولة. وهل جئنا إلى هنا حتى نختبئ في هذا الخندق؟ هذا رائع. لقد وصلت النجدة. اهتموا بالبقية. سآتي معك. هذه نهايتك. هيا اخرج يا جادر. أين أنت؟ أهلا أهلا. لقد انتظرت هذا اليوم وقتا طويلا يا جادر. قتلت شقيقي جاسان وجايان وجئت إلى هنا حتى تدمر إمبراطوريتي. لن أسمح لك بذلك أبدا. ما رأيك أن تلحقهما يا جادر؟ هيا قاتلني. ستدفع حياتك ثمنا لوقاحتك. سترى. لا فائدة يا جادر. جايان، أنت حي يا أخي. غادرت السفينة قبل أن تنفجر، والآن عليك أن تهرب يا أخي. شكرا يا جايان. هانت نهايتك يا هزيم الرعد. يبدو أن الموقف لصالحك الآن. تحاول أن تبدو بطلا يواجه الموت بصدره، ولكنني واثق بأن قدميك ترتجفان الآن. سأقتل جدر بهذا السلاح. لابد أن هزيم قضى عليه. هيا لنقضي على جدر. هيا هيا.
أين يمكن أن يكون هزيم الآن؟ من هناك؟ هل نسيتني يا جادر؟ أنا جيمبي. جيمبي؟ يبدو أنك تشعر باقتراب نهايتك، ولهذا السبب تذكرتني وتراني أمامك. اصمت! سأقتلك ثانية يا جيمبي! لا يمكنك أن تقتل رجلا قتلته من قبل يا جادر. أنا لست حقيقة بل وهم أعيش في فكرك لأنك تشعر بالذنب. اغرب عن وجهي، لا أريد أن أراك أبدا. سأقتلك وأنتقم لأخي جازان. استعد. الحمد لله، وصلت في الوقت المناسب. انقلب الأمر يا جايان، أترى؟ هذا صحيح. جايان، استسلم لنا، ابقى حيا وساعدنا لبناء المستقبل. لطالما حلمت ببناء مستقبل جميل، لكنني لم أجد تلك الفرصة. هناك فرصة، يمكنك أن تعمل معنا لبناء عالم جميل. لا أحب أن أشاركك في حلمك. إنه حلم الجميع لا حلمي. لن أستسلم لكم، بل أريد أن أقاتلكم حتى الموت. لم يعد لدي رغبة في فعل أي شيء. جايان، عد يا جايان. هزيم، توقف. يبدو أن الأمر قد انتهى. لا، لن أموت الآن. أريد أن أصبح إمبراطور المجرة. ابتعد عني. لا. يبدو أنه فقد عقله. الباب مغلق من الداخل ولا يمكننا أن نفتحه. اكسروه. لقد كنت تظلم الآخرين مغترا بقوتك وأسلحتك، ولذلك فسوف تموت بأسلحتك نفسها. ابتعد. ابتعد. لقد قتله خوفه. هذه نتيجة عمله الشائن. جادر، كان عليك أن تعلم أن الظلم لا يمكن أن يدوم، وأن الظالم سيشرب من الكأس نفسها ذات يوم. لقد قتلت الكثير من الناس، وها قد نلت جزاءك أخيرا. مات جادر آخر الأربعة الأقوياء، وبموته انتهت حقبة قاسية من تاريخ هذه المنطقة. لكن رحلة هزيم الرعد لم تنتهي، ومعاركه ستستمر، فلا يزال هناك الكثير من الأعداء يقفون في وجه حلمه الكبير.